بدلا ثم دنا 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 فكافة وسيء أدنى إلى أبده أخذوا معروعه أرى ما جرى ولكن راه نزلة أخرى عند بس انتراك من ساتك ماشي أو للإنسان ما تمنى فلله أو للإنسان ما تمنى فلله الأرض الأولى يقام من ملك في السماوات شهير من بعد الجنة وذلك من الدين إلى السن وهذه من تولى عن ذكرنا ولا يريد إلا الحياة الدنيا. تفسير